أنا برأيي ما في فنان بتاريخ البشرية عمل شيء جديد بالتاريخ وما طلع في ناس ضده من مايكل جاكسون وانت جاي لهلا. فبرأيي الفنان بده وقت ليثبت انه هذا الفن حقيقي وعنده مصداقية ويتصنف صح، وانا عندي هذا الوقت. طيب انت بتأثر اول مرة هتروح على امريكا، عندك US tour، اي حماسك، استعدادات؟ باذن الله هي شغله كثير مهمة لمسيرتي. عندي tour بكندا وعندي tour بامريكا، وان شاء الله حينجحوا ونضيفهم للارشيف. سؤالين please ليث. ال social media بشكل كثير كبير، ما بتخاف تاثر سلبا بعد ما نشرت الصور اللي فيهم سيجارة على الجيل الصغير؟ كيف ممكن تداري الموضوع يعني؟ الشيء اللي كثير ما عم بيفهموه انه بهذا الزمن تحديدا لحتى تنجح، واللي ما بيعرفوه شو السر الشامي، سر الشامي انه حقيقي. إدارة أعمالك شامي، إدارة أعمالك عم تحط لك حواجز على تصرفاتك؟ يعني بدي أقول لك بيقولوا لك امسح.